تبدأ حكايتنا لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا. فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمة رويت بنهر عطائكم. الخير آت لا محالة، هل يمر خلالكم؟ الخير آت مهما تقلبت الأمور وتزلزلت عاد الثبات، مهما تمنعت الظروف. اهلا البنات، السلام عليكم خواتاتي امهاتي الغاليات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، نتوما وليداتكم واللي عزاز على قلوبكم. نقول لكم انا راني بخير والحمد لله. اللي ولادها راهم يقروا باغي يفوتوا الفروض، نقول لكم ربي يوفقهم ان شاء الله، وربي يجعلهم في المراتب العليا وتفرحوا بيهم، وربي يعطيكم صحاحيكم ان شاء الله باه تكبروهم وتربوهم احسن تربيه، وربي يعمر حجر جميع محروم، وربي يرزق جميع مغبون ان شاء الله، ويفرج كربته ويفرج همه. اخواتي اللي جاوني من القناة الاولى نشكركم، نقول لكم ربي يحفظكم وربي يجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله. واللي اشتركت جديدة وما راهيش مشتركة في قناتي الاولى، نقول لك روحي حبيبتي القناة الاولى فضلا وليس امرا. هنا يا خواتاتي هذه القناة الصراحة ما رانيش واقفة عليها بزاف، انا راني نحوس، قناتي الاولى تنجح لي وكاع، بصح هذه كيما قلت لكم خواتاتي وانا راني مصارحتكم وما دركت عليكم والو، انا هذه القناة ما كانش عندي كاع هدف باش نحل قناة ثانية وكاع. انتم خواتاتي قلتوا لي حليها ونعاونك وكاع، ان شاء الله بربي تطلع، قلت تجيب لي غيكا ولا خواتاتي، وراني ناوية نبيعها باش نكسب نيتي للعيد. ايام من داك خاطره ما نجي نطلق فيها خواتاتي، بصح كي تروحي طولت وكاع قلت اواه كي باغي دير تطلع هذه القناة لازم نطلق فيها فيديو ولا. وهنايا جبت لكم زوج وصفات كنت شاركتهم ثاني في القناة الاولى. الوصفة الاولى خواتاتي تفكركم بجيل التسعينات والجيل القديم والزمن الجميل خواتاتي، وصفة سهلة واقتصادية ديريها في وقفة تفرحي روحك وتفرحي وليداتك، surtout مع القهوة الحليب. شي نقول لكم ولي راهي صايمة خواتاتي نقول لك شهيتك في الجنة ان شاء الله، صيامك مقبول وقيامك مقبول عند رب العالمين. الوصفة فيها حبة بيض، فيها كاس زيت، فيها كاس تاع سكر glacé. اللي ما عندهاش سكر glacé دير السكر العادي وتنقص مغرف، خاطر سكر glacé ناقص شوية في الحلاوة على السكر العادي. فيها مغرف دهان، 3 مغارف مايزينا، والخميره الخبز انا كان عندي زوج نصاص، هي يجيها غير sachet واحدة، واكيد تلايمي بالفارينو كيما عجينه الصابلي عادي. شاوا خواتاتي تقعد شوية ناشفة، ماشي قاع تتلصق، نشفيها شوية عادي ايا، وديريها حلابيش صغار، ومن بعد ديري الكارفو في الفرينة وتعلميها كيما حنا نقولوا تطبعيها من هذيك الكارفو. والتزيين اختياري خواتاتي، الا كانت عندك شوكولا تغمسيها في الشوكولا، ما عندكش ديري لها ال confiture جنجلين، confiture noix de coco، ولا تاني تقدي تخليها simple. هذه هي خواتاتي وصفة سهلة واقتصادية، وبزاف اخواتي خلوا لي حكاياتهم هكا في التعليقات، وبزاف نسا راهم مغبونين، وبزاف راهم مستحملين على خاطر وليداتهم. نقول لكم ربي يفرج غبينتكم، ربي يفرج همكم ويفرج كربكم. الصبر خواتاتي، الدنيا هذه اصلا دار ابتلاء، وربي راهي مسحن فينا، والفرج اكيد فيها. حتى واحد ما لقاها كيما بغاها صدقوني. لا لقيتيها من لقيتي روحك ساكنة في سكنه شابه وبخير عليك وبرزقك وكاع ما تلقيهاش من صحتك، ولقيتيها من سكنتك ومن صحتك ما تلقيهاش من وليداتك، ولقيتيها من كلش تشوفي تلقي حاجة ناقصتك، حتى واحد ما مكمول خواتاتي. الكمال لله عز وجل. والاخت نقولها ربي يفرج كربتك اللي قالت لي الزوج تاعي راه كيما حنا نقولوا راه في la recherche وراهم يحوسوا عليه وراه مظلوم وكاع. نقول لك اختي ربي ان شاء الله يرجع لك زوجك سالم غانم، وان شاء الله ربي يكرمك منه الذكور والاناث يا رب العالمين، وتبان البراءة تاعه. وبالنسبة للاخوات اللي راهم مغبونين مع ازواجهم، الصبر خواتاتي، ما عندكم ما ديروا. قال لك كيجي الفاس في الراس شي يدير الميت من غسالة، شي يدير الميت في يد غسالة. الصبر خواتاتي والفرج فيها. هذه هي. وثاني واحدة الاخت قالت لي، حكات لي على كنت اختها، قالت لي شاركي هذه الحكاية مع الاخوات وقول لهم باش هكا كل واحدة كاين اللي تدي العبرة وكاين اللي تنصح وكاين. قولوا لها اخواتاتي رايكم في التعليقات ونصحوها تاني. قالت لكم كانت اختي جابت عروسه العام اللي فات، قالت لك من نهار اللي جات وهي دير لها في المشاكل وتتهم فيهم في الباطل. كنت باغي نحط لكم ال capture تاع التعليق، عاود قلت لا معليش غير نحكي لكم خواتاتي. قالت لك عندها حماتها مسكينه مغبونه، وهذيك الحمات عاقلة ما زعما خاطيها المشاكل، وهذيك الحمات ثاني عندها العزوج شوية واعرة وغابنتها خواتاتي. قالت لك طردتها، قالت لها زعما ما تقعديش ساكنة معايا، روحي دبري على روحك، ورمضان وعدها وكاع. قالت لك عيطت للام تاعها اللي هي عزوج هذه الكنه، قعدت تبكي في التليفون وتعاود لاميتها شاطرة وشاطره. سمعتها الكنه، قالت لك خافت لا تجي هذيك الحمات وتغضب زعما وتقعد تصوم معاهم رمضان وكاع. شا ولات دارت، ولات خواتاتي عيطت لخوتها وربدت كابتها ليمت كاع صوالحها وراحت الجدارميه. قالت لهم حماتي جات وحقرتني وبشتني ودارت فيا ودارت فيا ودارت فيا بالكذب وبالباطل وتهمتها، ولغات لخوتها داوها. قال لك ديك قالت لي حماتها مسكينه كشغل تبوهرت راها مسكينه، غير يبدا المصحف تقول لهم نحلف نحلف بلي ما درت لها والو، نحلف في المصحف بلي ما درت لها والو. قالت لك راهي غير تشوف مسكينه، والام تاعها اللي هي عزوج الكنه قالت لك تاني راهي غير مخلوعه وتشوف. هذه هي خواتاتي، نقولوا لها انتيا هذه الكنه، نقولها الظلم ظلمات يوم القيامة، ما تحسيش كاع كيفاه ربي ينتقم منك. دوك زدتيها على غبينتها وغبينه عزوجها اللي راهي مطردتها، زدتيها غبينه فوق غبينه. حنبوكي مي ما تروحش لدار والديها، وين تروح؟ الجرارة دور والدالة دور، الغبينة راهي عندها اليوم وغدوة الغبينة تولي عندك. قال لك زيت ويعور كل بيت. الانسان يتعلم ما يستشفاش في هذه الدنيا وما يحقرش وما يديرش الصوالح اللي غضبوا ربي. على حقرتيها قلنا كاع هي مغبونه وزدتيها غبينه، نقول لك الله يهديك والله يكاكيك. الانسان راه يسمح من حقه، راه يسمع ويقول ما سمحتش، يديروا له الصوالح ويقول ما داروليش غير باه يتهنى في راسه. رانا نتمشوا غير من الظل للظل تحت الحيطان ونقولوا رانا خايفين. الله يهديها ويكاكيها وربي يفرج عليها هذه الحميات ان شاء الله، وربي يرزقها بالسكنه وتولي لدويرتها وتنسطر مع وليداتها. هنا يا خواتاتي جيت نشارككم مع هذه التحلية اللي شوفوا خواتاتي خفيفة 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 والله العظيم يا خواتاتي، وتجربوها تدعوا لي وترحموا عليا، ما تامنوش عقلكم، تقولوا راكم تاكلوا ف la mousse وتقولوا شغل حاجة خفيفة شابه شابه بالبزاف، surtout كي فيها ال goût تاع التشين. شا فيها الوصفة خواتاتي؟ فيها زوج كيسان تاع حليب، زوج مغارف تاع مايزينا، وثلاث مغارف تاع سكر، و les stries تاع تشين. انت عندك الليم ديري الليم، عندك ال fraise ديري fraise، المهم les goûts يتبدلوا. لا ما عندكش كاع ديري la vanille. اديتها فوق نار ثقيلة كيما هكا، هي طيب وانا نحرك فيها بال fouet حتى تعقد كيما هكا. نجيبها نفرخها في زلافه وندير لها sachet من الفوق، خاص هذيك ال sachet تلامس السطح تاع الكريمة تاعنا باش ما ديرلناش القشرة خواتاتي. خليها تريح تالي تنشف في الفرجيدان وروحي خدمي صوالحك، ومن بعد ولي كملي الوصفة تاعك. هذه هي خواتاتي. وهنايا بعد لي ريحت الوصفة وكاع خواتاتي، جيت قلعت هذيك ال sachet كيما هكا وجبت قوطي ياغورت تاني ال goût اللي تبغيه، ماذا بك تيا كون زعما les goûts ديري صيره تاع les goûts، بديتيها بتشين كمليها بتشين، تبديها بال fraise كمليها بال fraise اللي عندك. هنايا جبت قوطي تاع ياغورت، ما عندكش الياغورت ديري زوج مغارف شونتي، ما عندكش الشونتي ديري زوج حبات فرماج. المهم كاين البدائل. انا كان عندي قوطي ياغورت خواتاتي، درت كيما هكا قوطي تاع ياغورت وندربها غير بيدي غير بال fouet، لا عندك ال batteur تاني ماذا بيك. هذه هي خواتاتي، قلت لكم تجي ساهله. راكم تشوفوا راني حاطه ال batteur، راني باغي نطلعها مع داك القوطي تاع الياغورت ونولي معاكم. هنا يا خواتاتي هذاك اللي نديروه من الفوق كيما حنا نقولوا الكريمة الفوقانيه، شافيها فيها كنت عاصره زوج حبات تشين، وانتي لا ما عندكش ديري حبات تشين وكمليها بالماء. هذه هي. درت لها كيما هاك les stries تاني تاع التشين، درت لها مغرف مايزينا ومغرف سكر تاني فوق نار قليله، خلطي حتى لي تتقل شوية، كي طفي عليها ديري لها مغرف صغيرة تاع ديال كيما هكا وحطيها على جهة. وش عندنا خواتاتي هنايا؟ انا قلت لكم كنت باغي نديرها في ال moule الاسطوري، ومن بعد وليت قلت نديرها في هذوك الكيسان اللي كنت شريتهم، قلت نسييهم لا يرفدوا بزاف ما يرفدوش بزاف، صحيح يرفدوا بزاف خواتاتي، زعما واحد تاكلي وتريحي. شهيتكم في الجنة خواتاتي. ايا تجيبي كنت قالعه شوية تاني jus تاع تشين كيما هكا من التشينه اللي كنت حصرتها، نقعد نغمس هذاك الكاطو. انت لا ما عندكش ديري الحليب، ما عندكش الحليب ديري jus تاع قرعه لا عندك، ولا نغمس هذاك الكاطو في داك ال jus تاع التشين اللي حصرتها ونديره كيما هكا قاعدة اساسية. نزيد شوية تاع كريمة، نعاود تاني ندير الكاطو ونعاود نزيد الكريمة، والطبقة الفوقانيه هذيك اللي خدمتها معاكم الكريمة التالية. هنايا كنت كثرت عمرت الفوق، ما خليتش كاع وين ندير هذيك الكريمة. والفوقه زدت هذيك اللي كنت خدمتها معاكم الكريمة اللي درناها التالية، وخلوها تبرد خواتاتي بالصحة والراحة وتجي شابه. ما تنسونيش بال j'aime والتعليقات حبيباتي.